السلام عليكم ورحمة الله. حلقة سبيشال كار اليوم مو عادية، بقوة 875 حصان، أسرع سوبارو STI بالعالم بكل فخر من الإمارات. خلينا نبلش أكشن والطرب، بسم الله. قبل ما نبلش أكشن أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. سوبارو مش عادية، 875 حصان، سيكونشال جير بوكس. السيارة فل تعديل، ولكن السيارة انت بتقدر تسوقها على الشارع عادي. المكيف شغال، السي شغال، شبابيك السيارة شغالة، كل شيء بالسيارة شغال. فيعني انت بتقدر تسوقها على الشارع وتروح فيها على السباقات وتحطم الارقام القياسية. هاي السيارة عاملة كوارتر مايل 400 متر ب8 ثواني و9 اجزاء، اسرع سوبارو STI بالعالم. اتوقع اسرع واحدة كانت 9 ثواني وجزء، فهاي اخذت الريكورد العالمي. انجاز عربي نفخر فيه. السيارة لما عملت الريكورد بالكوارتر مايل تقريبا جابت من 0 ل 100 بال 1.9 سكند، ومن 100 ل 200 بالثلاث ثواني. يعني سيارة مش عادية. نحكي شوية تفاصيل ومعلومات عن السيارة. السيارة محركها 4 سلندر تيربو، دفع رباعي من الوكالة. هاي أرقام سوبارو، ولكن هاي السيارة كل أرقامها غير عالم آخر. ندعس لكم دعسة سريعة تستوعبوا قوة السيارة. ما شاء الله ما شاء الله. السيارة صاروخ يا جماعة الخير. شو التعديل اللي على السيارة؟ هلا كلنا بنعرف محركات السوبارو كسيارات رياضية يعتبروا مختلفين جدا عن أي سيارة ثانية، لأنه السيارة عليها بوكسر انجن فلات. يعني مثلا V6 3 سلندر يمين 3 سلندر يسار بتحركوا هيك. هاي السيارة عليها بوكسر انجن 4 سلندر، فالبساتن هيك 2 يمين 2 يسار بهذا الوضع هيك. فالوضع غريب نوعا ما، مشان هيك دائما صوت السوبارو مميز غريب مقارنة مع أي سيارة بالعالم. بتحسها سيارة بورش، ولكن مو 6 سلندر 4 سلندر. لما بورش طلعت سيارات ال4 سلندر صاروا كل الناس يحكوا اوه صوتها زي سوبارو STI. السيارة سهلة بالسواقة مع انه عليها تريبل كلاتش، يعني السيارة فل كلاتش كيت. المحرك تاع السيارة بالأساس 2500 سي سي بوكسر انجن، ولكن هاي السيارة لما اجوا عدلوها شو صار عليها؟ جابوا البلوك بالكامل من شركة تعديل مختصة في عالم التزويد. فالبلوك المواد المستخدم فيه أقوى بكثير من البلوك الأساسي تاع الشركة، فهذا البلوك بيستحمل قوة كثير عالية. بساتين السيارة معدلة، درعان السيارة معدلة، كرنك السيارة معدل، السيارة يعني كل حشوة المحرك معدلة، براغي الراس تاع المحرك معدل. السيارة ما فيها ولا برغي سوبارو بالإنجن ستوك، كله معدل. السيارة صاروخ، تيربو كيت عملاق على السيارة، فول اكزوست، هيدرز، كل هاي الأشياء معدلة مزودة الموجودة على السيارة. السيارة كبوست، السيارة عليها تيربو عملاق، أقل بوست ممكن 2 بار، السيارة الماكس بوست تاعها 3 بار. أرقام مش عادية، سيارة مش عادية، سيارة إشي أسطوري مش عادي. السيارة مزود عليها نظام فيول معدل بالكامل من مضخات بترول، وحتى نظام بخاخات كبيرة الحجم لضمان أعلى احتراق ممكن لهاي السيارة اللي بتعتمد بشكل أساسي على الاحتراق. زي ما حكينا التيربو بولد ضغط 3 بار داخل غرفة الاحتراق. السيارة من التعديلات اللي عليها انتركولر عملاق موجود في مقدمة السيارة. اي واحد بركب سيكونشال جير بوكس بده يضمن انه يجيب تسارعات قويه ويوفر حاله وقت بالتبديل. هذا الجير بوكس كل حشوته معدله بتستحمل هورس باور كثير، وبنفس الوقت تبديله كثير سريع، فعمليه التبديل من غيار لغيار تستغرق 35 ملي سكند. شوف كيف الغيارات تنزل عكسي،
شرح سريع عن هذا الجير بوكس. هذا الجير بوكس بتم استخدامه على سيارات السباقات أو السيارات الجدا مزودة، والسبب الأساسي أنه سريع جدا بالتبديل وبنفس الوقت يستحمل التورك العالي، فما بينكسر الجير بوكس. طريقة قيادة هذا الجير بوكس انتوا شايفين حسب التبديل للأعلى وللأسفل. لما تبدل الجير للأعلى بيكون غيار عكسي، ولما تبدله للأسفل بيكون غيار للأمام. لما تقود السيارة شوي شوي لازم تدعس كلتش للتبديل بين الغيارات. بحالة انت كنت دايس فل وبتتسارع بالسيارة ما في داعي تدعس كلتش، فقط على الأول، بعديها ما بيتم استخدام الكلتش. بتبدل الغيارات للأسفل وما في داعي أيضا تشيل رجلك عن البترول، بتضل داعس دواسة البترول فل، فقط بتبدل بالجير وبضمن لك أسرع تسارع ممكن. وشايفين التصرفات تحت الجير بوكس جدا عنيف بين كل غيار وغيار. السيارة عليها كمبيوتر معدل. الكمبيوتر اللي على السيارة موتيك M1، أحدث كمبيوتر من موتيك موجود. ليش ركبوا عليها موتيك؟ لأنه السيارة فيها شوية تعقيدات. كل كمبيوترات ال ABS والتراكشن هاي الأمور تتخاطب فيما بينها، فالموتيك بشغل كل هاي الأمور، ما عندك أي مشكلة بين كل الكمبيوترات. السيارة عليها نظام كتير متطور بالموتيك، لأنه مثلا عبيت فيول من محطة عادي، بترول المحطة، السيارة بتمشي ما بتخاف، ما راح تكسر ماكينة، لأنه راح يحط لك سوفت وير مخصص لحسب الاحتراق الموجود. في سنسور بقرأ الكواليتي تاعت البترول قبل ما يدخل على الاحتراق، فبعطيك السوفت وير المناسب للاحتراق. بتحط عليها ريس فيول، السيارة بتقرأ بتستوعب إنه فيها ريس فيول فبتشتغل على ريس فيول. بتحط فيها إيثانول تعرف كم النسبة تاعته، بتعطيك السوفت وير المطلوب. فيعني السيارة معقدة بتحسها متطورة. الدراي شافت تاع السيارة كربون فايبر، شقفة واحدة مزود، بيستحمل قوة. وطريقة آلية نزول الهورس باور تاع السيارة للشارع بتكون ممتازة. ديفرنشال السيارة بالخلف مزود، الأكسات الموجودة بالخلف مزودة، السيارة كل برغي فيها مزود. جنوط السيارة خفيفة الوزن مزودة مشان تعطيك أحسن أداء. ديسكات البريك تاعت السيارة معدلة، البريك بادز تاعت السيارة معدلة مشان تعطيك أحسن توقف للسيارة. متعة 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 السيكونشال جير بوكس، تحس حالك بتسوق سيارة سباق يا الحبيب. ما شاء الله. شو هاد؟ سيارة سباق تمشي فيها على الشارع. السيارة شكلها من برا بريء كأنه سيارة عادية، ولكن سيارة متوحشة بالأساس. فدير بالكم من هاي السيارات السليبرز اللي بتبين بريئة ولكن هي متوحشة. غطاء المحرك مصنوع من الكربون فايبر لتخفيف الوزن. غطاء الصندوق الخلفي برضه مصنوع من الكربون فايبر لتخفيف الوزن. منصات الصدمات adjustable coil over teen suspension، فانت بامكانك ترفع السيارة، توطي السيارة، تقصيها، تزيد من صلابتها، تخليها طرية حسب ما بدك. فانت بتغير السيت اب زي ما بدك مشان تسوقها على الشارع او تسوقها على التراك بكل سهولة. من هون بامكانك تغير وضعيات الشاشة. الشاشة عليها موتيك، هاي الشاشة متناسقة مع الجير بوكس، متناسقة مع الكمبيوتر الأساسي تاع السيارة. هاي الشاشة طلعوا غيرنا شكلها، انت زي ما بدك شكل بتغير. السيارة عليها شايفين كاميرا تعطيك كل المعلومات اللي بدك اياها. هاي الشاشة اي معلومة انت بتخطر بالك موجودة على السيارة. السيارة بتفتح من هون، بإمكانك التحكم بالبوست تاعها. ماكس 3 بار بإمكانك تتحكم فيه تنزله، أقل شيء 2 بار. يعني السيارة صاروخ. شاء الله. السيارة بتنعش فؤادك، تستمتع، بتحس حالك بتسوق سيارة سباق على شارع. هذا الجير بوكس السيكونشال كتير متطور، عليه حساس بيعرف انه انت بدك تحط غيار، في سنسور موجود تحت مشان يضمن انه الجير بوكس يدخل بنفس الثانية لما تبدل. فيعني السيارة كتير معقدة،
السيارة مو أي شخص بيقدر يشغل هيك سيارة، بيقدر يساوي هذا التعديل. كل الشكر والتقدير لصديقي العزيز فادي بيكاوي، صاحب ومؤسس كراج تنساي. كراج جدا محترف بعالم تعديل نيسان جي تي ار، متسوبيشي ايفو، سوبارو اس تي اي. يعني عندهم بروجكتات قوية جدا، من اقوى سيارات الامارات بهاي الفئات موجودة عندهم بهذا الكراج. ما شاء الله، الله يبارك بالشغل تاعهم. اشي ابداعي، اشي ينعش الفؤاد. بدك تنبسط اطلع بهيك سيارة مزودة، انبسط فيها. السيارة كتعديل كلف التعديل اللي على السيارة شغل علمي، كل القطعة جديدة 250 ألف درهم إماراتي بدون حق السيارة. يعني الشغل الخيالي بكلف فلوس. لا تفكر سيارة جي دي ام، سيارة يابانية مزودة قوية بعالم 800 900 حصان بتكلفك 100 ألف درهم. بدك تدفع مضبوط مشان تاخذ أرقام قياسية وتجيب الريكوردز. نحكي شوية أرقام وأسعار بالنسبة للتعديل. سعر كمبيوتر الموتك M1 بكلف 25 ألف درهم. سعر السيكونشال جير بوكس بالكامل بكلف 50 ألف درهم. سعر شاشة الموتك C1212 بتكلف 13 ألف درهم. سعر التيربوكت بكلف 22 ألف درهم. سعر البلت بلوك اللي هو المحرك المعدل اللي حكيت لكم عنه، اللي هو من خليط من المعادن المعدلة اللي بتستحمل حرارة وقوة، 40 ألف درهم بدون أي قطعة داخلية للمحرك. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بهاي الحلقة من سبيشال كار. عندك سيارة مزودة، عندك سيارة سبيشال بتحسها عن جد أسطورية أيقونة، اتواصل معي عبر حسابي على الانستغرام. بركن صورنا سيارتك وطلعت على عرب جي تي. نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. في أمان الله.